ارواحوا نفصلوا مع بعضنا عباية اللي تصلح لكل المناسبات. اول حاجة نجيبوا القماش نتاعنا 2.5 متر، نحيو حق الباندا تاعنا 12 سنتيم، ومن بعد نجيو نبداو نفصلوا الامام تاعنا. 8 حق الرقبه، 10 حق الكتف نتاعنا، نهبطوا ب 3 سنتيم، ومن بعد نجيو نهبطوا ب 26 اللي هي دوران الذراع تاعنا، ونديروا محيط الصدر نتاعنا 27 زائد 1 حق الخياطة. من بعد نجيو نديرو دوران الذراع نتاعنا، نجيو نهبطو l'évasé نتاع العباية نتاعنا، ومن بعد نجيو نهبطو ب20 باش نديرو الانحناء نتاع الامام بالطريقة هذه. alors من بعد نروحو لل côté الاخر باش نبداو نفصلو الخلف نتاعنا. الطريقة هذه يسميوها داخل وخارج، ولا كل واحد كيف يسميها. نفصلو نفس الطريقة اللي فصلنا بها الامام نتاعنا، ومن بعد نجيو نطلعو ب2 الى 3 باش نبداو نقصو الخلف والامام نتاعنا باش ما تجيناش مجونحه. دركا نبداو نقصو الامام والخلف تاعنا بالطريقة هذه، نقصو الباندا نتاعنا. واذا بغيتو نجيو نديرو الفصاله نتاع الاكمام تقدروا تخلوا في les commentaires وزوروني على صفحة الانستغرام.